السلام عليكم، شريو شوي غير سيدو، مرحبا بكم. غندير لكم اليوم فيديو شوية spécial، مش كيما les vidéos الاخرين. اليوم غادي نوريكم الطريقة باش تقطع الكبش، حاجة سهلة شغل فاهم. بسم الله، مع وارث صغير، هذا boucher صغير ولا professionnel. غير بشوية واري في غرضك، ماكش باغي تبيع، راك فاهم، شغل غير دوكا دوكا. هادو les bavettes joues farcies تعمر. هادو نديرو لهم فيديو واحدة هادي، فاهم. هادو les flanchées les bavettes ورينا لهم غير التقطاع باش نزيدو نديرو لهم deuxième و troisième vidéo. Alors شو عندي هنا؟ ايوا بسم الله. هنايا ندخلو عند ال côte. صح. تاليه وهنا ثاني كذلك. تاليه. تاليه. قبلها باش نقلعوا ال filet وحده. ورينا غير هذه اللقطة غير بشوية. هاي ورينا غير كي نقردوا. ايوا هنايا راك تشوف معايا. ها ها تما وحدها عند العلفه، عند المفصل. عند المفصل. هادو les cailles. هنايا ال filet، هنايا ال filet باش نقلعوا ال filet وحده. شوف معايا هنا، غادي كي تزير هنا غادي تلقى علفه، هاي العظمة هنايا وهنا ما كاش. صح. ها عند العظمة. تما وين يحبس الصبع ما يفوتش يضرب. ها ومنها كذلك، هاي لا هاي العلفه هنا. ها ايوا ورينا غير بشوية اخويا باش الناس تعرف. يزعفوا علينا باش يقول لك خلونا نخدموا على رواحنا. ها ولا ال filet. هذا كاين اللي يقول له المسلان وكاين اللي يقول له ال filet وكاين اللي يعيطوا له entrecôte l'agneau. هنايا شوف معايا هذوك les professionnels هنايا. ايوا صاي شفتوا هذا اللقطة، هادو les gigots. ايوا هنا غير بشوية ورينا غير دوكا دوكا فاهم. هادي gigot. هنا كاين هاد القد désossé ديرها les brochettes كيما هكا تقلع les sourires d'agneau. ايوا هادو les sourires d'agneau يجوا شابين في الطياب ولا في الطاجين ولا مرقه. شوف تبعوا معنا باش تدوا فايده. نديرهم في الشوايه يجوا قاصحين هادو. هادو les sourires d'agneau كيما هكا. وهادي désossé، ما عرفتش désossé. ونديروا لهم فيديو، ونديروا لهم ولا تدي عند ال boucher désossé. وهذا راه دياب هذا كيما هكا عمل les tranches. ايوا شو الاولى تراسي بالخدمير فاهم. مازال ما بديناش نخدمو بالشفره. ولا تبقى ثاني ديرها في الكوشة هذا كيما هكا. لا بصح كوشة الجيبو يجي ناشف ال carré ولا l'épaule خير. شو نخدمو لهم carré كوشة ونخدمو لهم carré نقلعو له l'épaule، ولا نقلعو فيه زوج les épaules ونديرو carré sans épaule ياك. لا غير في الضربة كاين اللي فتت اللحم فهمنا. غير الا قال لك شفرة تكون ايوا تما professionnel مش لا هي مهم تكون قاطعه، ماشي على professionnel ولا المهم تكون قاطعه بزاف. هذا هو الصح. Toujours ها كي تبغي تضرب شفرة واخا يدك واضرب. ها عاود ما ديرش يدك واه jamais دير يدك عند الشفرة. شوف معايا. ها نحرزوا رواحكم من الخدامة من الشفرة غير. ها شوف ماشي حاجة كبيرة. ايوا ها souris d'agneau ان شاء الله. شوف filet تقطيع اللحم كي يخرج لك اللهم بارك. ها هاي هيا ورينا ال filet دروك. ها ولا عندنا ال filet دروك. بسم الله. هذه اللقطة غير دوكا دوكا هنايا غير بشوية تبعها. غير حبه حبه معليش كاع تهرب شوية ماشي problème. Parce que normal هو باين بلي boucher professionnel ما غاديش يهرب، بصح هي سي يوري لهم غير المخ هذاك باش يروح معاه راك فاهم. شوف هنا كاين هذا المخ اللي يقعد يبان. سي يتبع هو. سي يتبع، لا ما قعدش يبان هربت شوية. معليش تهرب شوية ماشي problème تفريقي. هاكي القطع. ايوا وري قطع لهم غير بشوية، ما تلعبش خفيف باش ما كان. ايوا شوف يدك toujours واخرها ما تخليهاش. Toujours خليها وين يبدا ال filet هنا. لا راني على في الدار تاع الشفرة ما يديرش يدها راك فاهم. ها les côtelettes باش éviter كاع المشاكل. ها ورينا بالله. ايوا استفهم منا تما les côtelettes filet. جيب بلاوات وستف صوالح زوق، قال لك زوق تبيع. زوق باش تستغل العيد تاعك غاية. ايوا وما يقام لك عاود حميره غالي العيد. نقص على روحك شوية مصروف. نقص على روحك شوية مصروف. نقص على روحك الذبيحة التقطاع ياه. خوتنا باشا ما تزعفوش علينا. الله يوفق كاع الباشا ان شاء الله. ايوا هما les côtes. اللهم بارك على les côtes. دروك اللهم بارك. هاي دروك ورينا les côtes كي يقلعوها. بسم الله. وري باش ما يخسروش les côtes. les côtes découvert. هذه السيد اكد لهم. قدم عندي هنا. ايوا ايوا بسم الله. شوف غادي تدخل هنا. تبعوا غاية. ها تدخل هنا. راك تشوف هنا. راك تشوف هنا غتقدم. كاين واحد العصبة هذه تقطعها تخليها في les côtes. هيا هيا كي القرويشه. تخليها في les côtes. Parce que هادو les côtes من بعد. هي شوف من عند ربي تجي séparée. شوف انت تبع غير هذيك séparation. ها les côtes. الله يبارك. ها لا les côtes. هادو les deux épaules ياك؟ Les deux épaules. السلعة كي دايرة الله يبارك. هنايا عندنا كيفاش نقلعوا الرقبة. هنايا هاي لا غادي توشي، هاي لا الضلعه الثانية هذه اكد لنا عليها. هاي لا هنايا تما الضلعه الاولى يجيبها تما. الضلعه الاولى هاي لا توشي فيها صبعه يدخل الخدمة منها ويخرج منها. ايوا تبع معنا غاية تما يخرج عندك قصد. ها شوف هذا ال morceau تاع حريره شوربة. هذا تاع حريره شوربة ولا شي حاجة. كيما راك جاي منها. باش تخرج لها كبيرة وتخرج شابه. كيما راك جاي منه. ها يلا. الصورة غادي تولي مسقده. ما تتحق لا شفرة لا والو. ها كاش العيا. كاش العيا. ها تعياش كاع. ايوا هنا غير بشوية. لا رقبة. ما تضرب ما تلعبش خفيف وصافي. لا رقبة. Toujours trancher بالخدمة الاولى ومن بعد تضرب بالشفره. تبغي تغلط تبغي ترقق كيما تبغي انت تحكم فيها. هي الخدمة هو الصح ياك. الخدمة هو الصح bien sûr. باش من بعد الشفرة غير تضرب. ها رقبة. شوف الله يبارك. ايوا ها الرقبة كما قال لكم غريسي ياكلها غير رقبة ياك. هذه تاع الطعام تاع النهار الاول ياك. النهار الاول يديروا الطعام. النهار الاول يديروا الطعام. بسم الله. دروك هنايا كاين اللي عنده منشار يبغي يشقها بالمنشار خير. لا بالمنشار خير. Parce que بالمنشار خير. Siaméto منشار حامي وباعو. بسم الله. المهم تكون حاجة inox، ما تكونش حاجة تاع حديد. ما يروحش لها. شوف معايا هنا toujours هي من تبداه في الاولى، من تبداه في المنشار. ايوا هي صعيبة. هنا تقعد تكملها بالشفره غاية. اسمع لي دقيقة بس شوف. ايوا لا في غردك. غير بالشفره. غير سايسه غير بسم الله. بغات دير معاه كاع دقيقة ولا جوج. في غردك. ها ما راك لا مقلق لا toujours هذا العرق toujours يقعد يبان. شولا ثاني غادي ناكد لهم غير حاجة والو، اللحم يكون ناشف. واه ماشي تذبحها ولا تقطعها منها، لا خليه في بلاصة تاع برود يقدر بروحه. كي ينشف غاية اللي قد تقطع، خاص تكون تقطعه هو جديد ما غاديش يخرج لك اللحم شبه. دروك عندنا les côtes. Les côtes غادي نضربوا هذا القص. حنا غادي هادي كاين باشا اللي يخدموا بها وكاين اللي ما يخدموش بها. هادو كي يخدموا les côtes صغار غير noisettes يقطعوا القص، يقلعوا القص. شو هادي تقطع باش ما غادي ما تغبنوش كاع في les côtes، غادي تجيكم ساهله خفيفة ظريفة. يتبعوا معنا غاية وصاي. بسم الله. هذا يتقطع كيما هكا الشوارع. ولا يبغوا يديروا brochette ثاني يجي brochette. نوريكم فيديو الجاي، نوريكم الخطرة الجاية. بسم الله. يديروا brochette. اما لا دروك عندنا les côtes. صار les côtes كي غادي يخرجوا لك مستفين مريقلين. بسم الله. تبغي ال carré الزاوج ديرة كوشة، ديرة كوشة. ال carré الزاوج تبغي ديرة كوشة، واحد كوشة تخدم ماشي problème. دروك عندنا نوريهم les côtes. لا خلي بستفين واري باش من بعد نعاود نديرو les côtes ديالهم. نقلع لك carré. لا شوف تبع معنا. هذه toujours تبداوهم منه، jamais تبدا les côtes منها parce que ما يخرجولكش. خاطر يتعلق عوج. Toujours بداوهم في الجهة تاع الرقبة. ها تبع جهة découvert. ايوا هنايا عندنا les basses-côtes. Les basses-côtes agneau. هادو اللي يكون فيه كوليسترول ولا ما يجيش فيهم الشحم بزاف. هادو اللي يجوا découvert. ها شوف ما فيهمش الشحم، راك شوف سبحان الله جهة. ها ال basses-côtes. هادو اللي ما يبغيش الشحم ياكلهم، واللي كيما حنا يتبع غير الحاجة السمينه ولا شي ياكل. لا هادو عندنا les basses-côtes. شوف اللهم بارك يخرجوا ان شاء الله. الله يبارك. اللي بغيت تتفاكه ثاني كيما هكا. ايوا جي ولا جيبو بلاوات دير les côtes وحدهم راك وحدها. دروك كاين quatre basses-côtes، كاين quatre basses-côtes. ها مالا ربعه. دروك ندخلو في les côtes découvertes. هذه تاع الساعة اللي خليناها من l'épaule. هاك تشوف هذه بتاع القرويشه هذه. هاي لا دروك نوصلنا عند les côtes découvertes. راك تشوف اللهم بارك. وشحال من كاين من كونطليطه كلشي؟ 13 حبه. 13. حنا مش عارف بين 12. كاين les côtes les basses-côtes. وين انت في بالي فيك 10. انا في 10. شوف واري هذا الله يبارك، ماشي غير صغير بصح professionnel الله يبارك. كي نقول لكم professionnel انا راني عارف شاني نهضر. الله يبارك فيك. ايوا انني قريب راني 20 عام ولا فايت في الحرفة ونعرف شنو كاين. كي نشوف واحد نقول لك هذا ايوا الله يعطيه ما راه يتمني ثاني. ادعوا له ربي، راه داير لكم هذا الفيديو لله في سبيل الله، ما راه باغي لا شهره ولا حاجة ولا. ايوا يدعو لنا ربي باش يوفقنا نخدموا لكم حاجة مليحة ان شاء الله. Toujours يكون ناشف، عندك climatiseur في الدار. ايوا حطها على ال climatiseur علقه. يا علقه هي toujours اللحم علقه. علقه ونقيه. كي يرقد يديكالا اللحم على يجي كاع وجه ولا كان. الفيديو الجاي نديرو لكم كي désosser تعمر les brochettes. غادي نقلشوهم. Les rognons rouges كي دير لهم القلب كي دير باش ديرها في الشوايه. غادي نقلشوهم. المهم غادي نقلشوكم وصاي، دعونا ربي ما تنسوناش غير بالدعاء وصاي. هذا ما كاين. نشوف من ناحية ثاني اللي يبغي يقطع شي عندنا يقطع مرحبا به، رانا حالين النهار الاول والزاوج مرحبا بالجميع. يبغي يقطع يطحن ولا كفته نقلشوه خويا. صاي كاري قطع غير واحد. غير واحد. هذا كيما هذا تنجمو ديروه كوشة، فاهمين؟ هذا تنجم ديرة كوشة. كوشة يضربوه شحال هنا تسيد دير لهم كي شوف اللحم تبغي ديرها كوشة كي دير. بسم الله بسم الله. ايوا تحزمها في الوسط باش ما ينحلكش. هيا اللهم بارك اللهم بارك. شوف كيما راه حزمها ديرها في الكوشة. صاي خوتنا، ايوا حبابنا مرحبا بالجميع. ايوا واري قولوا لنا كلمة خويا. مرحبا بكم وتعيدوا وسعيدوا بالصحة والهنا وكل عام وانتم بخير. الله يسلمك واري، بارك الله فيك. ايوا خوتنا السلام عليكم، غريسي يحييكم، مرحبا بالجميع.